من خالك يا غلام؟ أجبني قبل أن أقتلك يا غلام. واحد رخيص وخسيس، مين بده يكون يعني؟